جديد جديد أنور المحبوب، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة واللايك. باقي الساعة 12 بالليل، اكو واحد طالع يا طالع، بس انور بالشارع يفتر. والله خبرنا انور، راح اسوي بالانور. اروح اشوفه احسن لي. يا الله. هسه اكو واحد بالشارع خاطر الله يا طالع، بس انور طالع. انور انت وين؟ جابوا اللعبة شوي واجي. الساعة 12 ولا واحد بالشارع. يا لعبه هاي انور، يا لعبه. عرضت عليك 12:30. قوية قوية. لا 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 شو تصويرك؟ باريس لا تصدق بهذا الفريق الكبير. اي هجمة. ولكن ليس جول. جحفور تعال هم انتم يا جماعة. الساعة 12:30. يا انور وينك؟ يلا اغف خلينا نعطي هاي. مو برشلونة، انت مو برشلونة. هاك حمود. 6-6. على لعبه. شلون الحكم باطل، هم انتم دائما الحكم باطل. يلا يلا يا وليد. يلا حروح. يلا يلا في مال. يلا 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 بعده. عندك خبر انور. جهاز مغلق. يلا شلون الستة؟ اقول لك تدريب ليش رايي؟ الحكم باطل. بعد وقت. الله يعطيك الله يعطيك. شوف هاي شو بكير هذا، هاي المدرب هاي شو تموت اسمه؟ قال ما يعرف. الساعة بالوحدة ماكو، وين اروح؟ ويا من احكي؟ ومنو بالشارع؟ وانا قال ب 12 ثانية لما خلصت الساعة بالوحدة. حروح تأخرت. راح نذبح والله. شو التليفون شو التليفون؟ اي جماعة خلينا عندنا فرد والله لا ما حيروح. اذا اقدر اروح على المال. هذا التليفون مغلق. هسه هو داق عليه والله. والله ما انا حيدر. ابوي حيدر. اقعد اقعد اقعد. لعبنا فرد ونروح. الساعة 2:30 وماكو. حيل تعبت وتعبني وياه. انام احسن لي. هذا تأخرت. يلا يلا. هسه اعطيني كتلين وراكم. يلا. لك ما حصل في الوقت من وراكم ولا واحد بالشارع. فارغ. نايم نايم. يا رب تكون ابوي وين هسه. انور، انور، اقعد. وين كنت؟ وبين ساعة جيت؟ بعد تبع اللعبة جت 12:30. 12:30؟ اي. لا 2:30 تاريخ انا بالليل. تالي عمري تضحك علي انت؟ اقعد. البيت بعد لا تطب له. تطلع برا، يلا يلا. هسه هذا وين راح؟ وليه ضربته؟ لو متفاهم وياه ما احسن لي. فين استعجال هذا الاستعجال؟ استغفر الله ربي. خلنا نخابر بشوري. ما يفنى. دقينا نوبة على الصيفر. ايه. نوبة تدق عليك دكتورك، نكد على دكتورك. عليك. السلام ورحمة الله وبركاته. الو. الو. هلا وانوار، شلونك؟ زين الحمد لله. شو اليوم ما شفتك؟ تعرف اهلك؟ يلا اليوم ما اجي يمك. يلا يلا الله يعافيك. وبعد الامتحان كيف ساعد اجلوا ورا الزيارة. يعني الزيارة طبعا عطله بغداد تدري اوضاعها ازدحام. صحيح هي ازدحام، بس شو ما تقول لي. من وين كانت فحم؟ هاي جماعة من القيلة. يقولون ماكو فحم نريد نعزل. والله. يلا راح يقولون ماكو. يقولون ماكو. خبر حيدر. ما تقول هي صعبة الدراسة صعبة. الو. الو انا حيدر. هلا بشوري. اي انا بالسوق. انا والله عندي شغله. انور خابرني ابوه طارده من البيت. ويريد يبات يمنا. روحي طالعه ما له خلق. اي والله. صدق هم احنا ارواحتنا ما شايلها. يلا انا راح اعزل من وقت. عزل وروح. خليه يروح معود، انا ما له خلق. ماشي؟ يلا ماشي. يلا باي. الله يا الله يا حبيبي. يلا. بشور يقول لي لمود انور. متعارك ويا ابوه قلت تعال يبات يمنا. انا له خلق والله ما له خلق روحي. يا انور يا معود. هسه خلينا نروح نمشي حتى خلينا نغلق جهازي. شنو؟ والله معزل وقت. الجهاز مغلق أو خارج منطقة التغطية، يرجى الاتصال في وقت لاحق. الله الله. إذا على انور هيك حكى، بعد على ايش يحكي؟ يلا راح اخابر انور. الو انور، شلونك شلون صحتك؟ هلو امير شلونك؟ لا ما ادري. يا قال لك؟ وين هو هسه حيدر؟ وين هو؟ هو خابر بشور وغلق التليفون؟ يلا يلا مشكور. ما تبيني قاعدة اروح اشوف وين واجيبه. يا الله. واحد يقفل المحل والثاني يقفل التليفون. تعال تعال. ليش قاعد هنا؟ من ضربتك هاني بمصلحتك، وما حد يفيدك، والله ما حد يفيدك، لا اصدقائك يفيدوك. ومن فادك هسه من الليل؟ من فادك؟ ومن صح لك؟ ومن قال لك تعال يا دمي؟ وبدعتك لا صديق يدوم ولا الدنيا ترجع لورا. يلا ابوي يلا يلا. انا من الجرح يا صاحبي تعافيت، انا من الجرح يا صاحبي تعافيت، عبرتني المنية ويومها تبدل، لقطت السنين ولحقت عالظل، وحياتي المصافر قبل لا يذبل. انا من الجرح يا صاحبي تعافيت، عبرتني المنية ويومها تبدل، لقطت السنين ولحقت عالظل، وحياتي المصافر قبل لا يذبل. تانيت امنياتي ما منعست تنام، حتى اقدر بسكتة من القيود افتل. عفت بيت ابو ذية، عفت بيت ابو ذية على العش مكتوب.